لحظة استقبال اتحاد العاصمة من طرف المغاربة. احنا المشكل عندنا هنايا استقبلناهم استقبال رائع، ولكن المشكل كان بينهم وبين la douane، يعني بين la douane مشكل هذاك سياسي خاطينا، لكن هما الجزائر، الاتحاد الجزائري راح لهم مريقل réglementaire، يعني كل شيء مريقل، ما عندهم حتى حاجة هزينها خطيرة ولا تاع سياسة ولا حاجة كيما هكا. ومع هذا تشاهدوا مشاهدي ومتتبعي الخير وصول الرئيس الجزائري مع النادي المسير. بدأ بارون المخدرات فوزي لقجع الجزء الثاني من.